بس ما اقدر لك. اذا بيكم خير، اخوال وعمامه، بيكم حظ، خلنا نتضارب، يا زوجوني نتضارب. يا يقدر يزوجك. وعلى هجم بيوت. هو يقدر يزوجك. سوى عابس. ايه. عابس سوى. سوى. اصح لبيك يا حسين وضارب، لبيك يا حسين، ها. واحد بحالك ولا واحد يعترف فيه. وعلى ابن ابي طالب الصون الاوادم مال حاجة 14 شبه، وعلى طايحتكم اشتغلكم بالنار حالك، ما اخذ لا صيام لا حلال لا مال لا سيارات. انا اخوك. زين صالح، هاي الزلم تشرد قدامك. اداعي. هاي واحد تشرد. اداعي. هاي واحد تشرد، هذا تشرد. لا تستبعدونها. ايه. لا تستبعدونها. لا بالله ما نستبعدها. وعلى دور على الشر دواره، اشتري شرايه، اشتري شرايه، ماكو الشر، اشتري شرايه، فصير اوادم لا تنكرون حقي. زين أقول لك. خوال عمام كريم طعامه، غصبا على شارب كريم يزوج. لا ماكو، هو مجرب. غصبا على شارب كريم يزوج. انت ما تطلع. انا عندي بنات خوال. إيه. عندي بنات عمام. إيه. غصبا عليهم 14 شاب الحاج يزوجون. والله بنات عمامك. غصبا عليهم وعلي. بنات عمامك عرسك كلهن وبنات خوالك عرسك كلهن. وعلى ابن ابي طالب يجي يوم اخليها تتجمع كلها. شلون؟ زين صالح. وعلى من اعتمد حتى تبقى اخذها. صالح صالح. عافية والله. واشتغلهم بالنار حرق. وعندنا هناك والله. اسمعني ما اسمعني. اخلي السيارة ما احرقها، ما اخلي بيوت ما احرقها، ما اخلي غنم ما اذبحها. ونعجات ناصر. اصير مثل راس الغيص، اخلي كلها طالب من العرب. ولكن عياتي. والله العظيم. ونعجات ناصر تذبحها؟ ها؟ اذبح اذبح لعمك اذبح. لا تستصغروني. يا مستصغرك صالح. وعلي لا شافون النار الحمراء غصبا عليكم الصر. سوي شو بعد. جرعوا وديروا وديروا. شد الله لا راوت اللي فروخ العدمه الا تشرد. مش انا يشوفوني ساكت. تيمة تبي. مش انا يشوفوني ساكت. ايه. كبيركم العباس اقدر اخليها تتجمع كلها. ايه. شو تسوي؟ لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، ها، اصح لبيك يا حسين وضرب وياها. انا اخوك. شلون عابس؟ ها. عابس؟ دقوا دقوا.